السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا درس جديد وكيفية زخرفة اسماء من ضمن اسماء الفيسبوك. اليوم راح نستخدم برنامج Ornament Sniper 2013. رابط التحميل بال description اسفل الفيديو. نفتح البرنامج. بعد طبعا التحميل التوصيل نفتح البرنامج. بالزخرفة نمسح Sniper ونكتب اسم الزخرفة. هسه نزخرف عربي، طبعا للملاحظة يزخرف عربي وانجليزي. نختار أحد الزخرفات الموجودة على اليمين بالأعلى، Arabic font type. نختار مثلا هذه الزخرفة، نعطي convert. زخرف عندنا زخرفات، تشوفون ست زخرفات، أو هاي أو هاي. هسه نزخرف إنجليزي، يقول الغرابي. نختار أحد الزخرفات الموجودة بالأسفل على اليمين، English font type. نختار مثلا هاي الزخرفة، نعطي convert. زخرفة عندنا، او هاي، نعطي convert. ثم تشوفون زخرفتكم. هسه ننسخ، نعطي copy او clear مسح او open، هاي يعني خيارات معروفة. تغيير اللغة، تقدرون من change language بالاسفل تختارون عربي او English. عربي يتغير. هنا ينتهي الدرس مالتنا. كان معكم عبد الله الغرابي، والسلام عليكم.